اخر فلاخوات ازول فلاخوات عسلامة خوات غور مريم. دونك كاتي حداين المند الخوانت المند تي ذاك يبغانا تعلمت لابغودغي بيان سور اساكي وغالا غدي وذاك المند الخوانت ايوا كان او تستعلم لو باسي بلا بربر. دونك امشي نخدم لي باسي بلا ياكي استواليم. دونك تي حداين نعاود تدنكني نستخدم لو فيل نورمال انا خدمه حتى في 4 ايوا كان هذا ديفان مليح لو ترافاي تزمرم تخدم تفسير مي جو بونس كو في 4 يتبان مليح. Et pour faire un passé plat, donc pour باش كده تخمر لو موتيف كاع تولي نتاكي كيداكي. pour faire le passé plat donc نخدم نطفي القيس باغ اكزومبل. دونك كي شويه سيم كي نطفي القيس كان ايوا كنا كنتفاهمه اتجبدم لو فيل بيان سور ونطف هكا باش كده تفهمت مليح. دونك هكا ونطف واقير ونجبدو ماكسيموم ودنوغال لو بوانسين نشم نجبدو ماكسيموم. دونك هكا بسم الله. دونك سي البوان ياكي نروح لو بوان يتيدي قبلا فوالا ونخدم على لي زيرور. دونك انسيي توجور انا وي لي ميم بوان سي كاع داكير لو باسي بلا هادي الحو هكا سيام كي تخمر سميس لي باسي بلا ياكي واحد السن ايوا كريت فهمم ثم بعد هذا السيام كي نخدم داخل لي موتيف فوالا وكي سي دو باسي بلا بربر. بعد ذا قاتي حدايا ايوا كنا نخدم الشكل الني. دونك ادناز هكا شي طوح بعد دنوغال هكا لا ميم شوز نحسب عندي نبدا واقي دناس لو ميليو ايوا كان انطف فوالا ان باسي بلا بربر. جو vais essayer نمشي ندخل مع ان اوتر موتيف مشطوح ايوا كنا تفهمت ياك لي ديتاي لي باسي بلا ياكي وقت دملا نمشي نتكس الخير باسكو سي تري امبورطون تحفظهم تمشي نتكس الخير ديال لابغودغي. دونك كي حداين اثر لو باسي بلاني يفرض شغل زائد العلامه زائد. دونك ايوا كنا تكسمت الخير دونك ادنك شمسياكي فوالا سيم تمشي تشمت داخل لي فيل هكا وتنكس. دونك سا سرا لا ميم شوز اني كلا سوفلا ديالين سوادا. دونك ايوا كانت تساوم توجور لا فينيسيون ديال لابغودغي بربر. هكا انا نمشي نخدم. دونك حتى حدايا جو في سيم كي راه تخدمه ان دوزيام باسي بلا. جيسبيغ داينك تيعجبن جيسبيغ يدفرم باسكو لي باسي بلا سي تري امبورطون ديال لابغودغي بربر. ساعة نزل مقار يسين تشبح لي موتيف يسين تعمر فوالا تحداين حتى لو فيل سور 4 او تملا مش لي بلومي بازاكي والله ما تعاون ما كونسونطري مثغوري والله وقت ديالس وخديم يسهل مليح. Voilà, je vais essayer un autre passé plat, le passé plat yagi. Donc ايوا كنا تخممت لو باسي بلا. دونك كتفهم قبل ادنيني يوتخان هكا. دونك هكا
مثلا نمشي نسطف الفيل. انا غالا نخدم كات دونك جوست سداويس كان غنطفي 4 تخامين. سيس دونك داكي شاك فوا نتدوبلي 8 10 12 وبعد نصب 10 انوغال 8 6. جيسبر فهمتي 6 انوغال هذا نطفي 4 بوان ومن بعد 2 vers la fin نسعو 1. فوالا لو باسي بلا بربر امشي يخدم. دونك في حداين نمشي نتني غا تدملا شاك فوا نمشي تكسر لي فيل. دونك لو فيلا ديال ديك الشمس داخل كان هكا. فوالا جيسبر عجبك. دونك كنت دملا لو طرافاي عندنا ظني وكنا التواليم. دونك ساكي خدمه دواكي جيسبر كنت يعجب. فوالا تي حداين لي باسي بلا مشيت تسن داخل لي موتيف. دونك ساكي جيسي مشي كنت دملا مشي خدمه مشي نخدم لي موتيف كيس داخل خمرد لو باسي بلا ياكي خدمرد الباسي بلا ياكي داني سير داكي. فوالا في حداين كي جي بريفيرات تخدم تاكاكي سور لو تيسيو ديريكت تحفظهم الحساب وملي راك تبدا مشي تكسر الخير. جيسبر راك تيعجب وان شاء الله خممتي دي كومونتير اكنا نكمل توجور خديمه كنا نكمل توجور دي لا فينيسيون اي لا برودري. عطاكم الصحه ثاني متعجب لا فيديو اثي حداين سلي جامل كنت لي كومونتير كنت نكمل غير زدات قمم تدير هذا الخير ثاني ميرث كنت ورثوفات.